اليوم خلينا أحكي لكم عن أجمل هدية عيد ميلادي جتني من شركة حياتي ومادم، اللي هي كيبورد الأيكو 5075 اس الشاين. أريد أسولف لكم على هذا الكيبورد من الحجم 75% اللي هو حبيته بعد تجربتي للفول سايز، وال60% لو أحكي لكم على RGB روعة. تريد هوت سواب موجود، تغير اي سويتش باكر عقبه يعجبك بالمستقبل. تريد تحافظ على الوان وايت اللي يجن ويا التكتايل اللي خبلا. تريد بليت اضافيه ماده البوليكاربونيت اللي صراحه المفروض تروح تسمع صوتها ويا البيلد مال الكيبورد مالتك شلون راح تعطيك صوت عميق. بالمناسبه يجي وياه ملحقات كلش مفيده، السويتش بولار، كيبل على مود الشغله، كي كابس بولار، نوب اضافي ذهبي، غاز جيت اضافيات تقدر تستخدمهن، ومجموعه كي كابس ثانويه. اكيد الكي كابس الاي اس اي روح اسمع صوتهن اعمق من المحيط الهادئ.